بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواظمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب التكبير عند الحرب. وبه قال: حدثنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا سفيان عن أيوب عن محمد بن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: صبح النبي صلى الله عليه وسلم خيبر، وقد خرجوا بالمساحي على أعناقهم، فلما رأوه قالوا: هذا محمد والقميص. فلجوا إلى الحصن، فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال: الله أكبر، خيبت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين، وأصبنا حمرا فطبخناها. فنادى منادي النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ورسوله ينهاكم عن لحوم الحمر، فأكفيت القدور بما فيها. تابعه علي عن سفيان: رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه. باب ما يكره من رفع الصوت في التكبير. وبه قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا سفيان عن عاصم عن نبي عثمان عن نبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكنا إذا أشرفنا على واد هللنا وكبرنا، ارتفعت أصواتنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنه معكم إنه سميع قريب. باب التسبيح إذا هبت واديا. وبه قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا سفيان عن حسين بن عبد الرحمن عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: كنا إذا صعدنا كبرنا، وإذا نزلنا سبحنا. باب التكبير إذا علا شرفا. وبه قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن حسين بن عبد الرحمن عن سالم بن جابر عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن سالم عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: كنا إذا صعدنا كبرنا، وإذا تصوبنا سبحنا. وبه قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال: حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن صالح بن كيسان عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قفل من الحج أو العمرة، ولا أعلمه إلا قال: الغزوة، يقول: كلما أوفى على سنية أو فدفة كبر ثلاثا، ثم قال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. قال صالح: فقلت له: ألم يقل عبد الله إن شاء الله؟ قال: لا.